1.5 مليون وموبايل ايفون اللي يخلص هاي السمكة 3 كيلوات وهذول الماعونين تمن مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. اللي يحب يشارك يدز الرقم والاسم والعنوان. هاي مسابقة خاصة باهل المدينة، والنعم من اهل المدينة والسبع تنعم من سيد مقتدى ابو هاشم ستير من الدنيا. مسابقة 1.5 مليون وايفون اللي يخلص هاي السمكة وزنها 3 كيلوات وماعونين تمن بوقت قياسي 30 دقيقة. تنويه، اذا ما تخلص كل شيء ما تخسر، الاكل مجاني. هاي المسابقة مقدمه من شركة مزاج، عصير غازي مزاج رقم 1. بخيل ما يصلي على النبي، اكثر 100 يصلون على محمد بهذا المنشور راح اختارهم، كل واحد يفوز ويانا بنفر ضيافة، نفر ضيافة 1.5 مليون وايفون اذا تخلص. واكثر 30 شخص يسوون تاجات العوائل واصدقائهم، كل واحد يفوز ويانا بسمكه وزنها 2 كيلو. بخيل ما يصلي على النبي، تعال تعال خلي يفوز بعد. اكثر 20 شخص يسوون مشاركات داخل الجروبات والاصدقاء، كل واحد يفوز ويانا بكرت رصيده بالعشرة. لا تنسى، ركز لي على هاي السمكة وزنها 3 كيلوات وهذول الماعونين التمن، تخلصهم بوقت قياسي 30 دقيقة تربح هذا الايفون 16 برو ماكس وهاي 1.5 مليون. ركز عليه، حلال زلال على قلبك وقلب الخلفوك. تحب تشارك دز الرقم والاسم والعنوان بين قوسين، اذا ما تخلص كل شيء ما تخسر، الاكل مجاني. عنوان المطعم موصل حي السكر بالاشارات المرورية، مطعم مسقوف ابو جنة. بطل يعني بطل، ما حد ما يقدر لي. مزاج.